الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. سبحان الله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس ما شاء الله. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. माशाल्लाह ये थे